اسمي قصير حمد محمد الفقي، مختصة علاج طبيعي. حاليا أدرس ماجستير إدارة صحية ومستشفيات. لدي مشروع فتحته في عام 2022، مركز خطوة عدن للعلاج الطبيعي. بدايتي في إعاقتي كانت عمر 7 سنوات. سبب إعاقتي لحتى الآن هي مجهول السبب، لكن بعض الأطباء صنفوه على أساس سببها الحمى الشوكية. طبعا في كثير من الناس لاحظوا من هذا الشيء أن أنا أتكلم. طبعا إعاقتي هي إعاقة مبكرة وليس إعاقة من الولادة. بعد 5 سنوات الطفل الطبيعي يتعلم اللغة، بعد 5 سنوات من اللغة يكتسبها. من الصعوبات التي واجهتها طبعا أول بداية في أثناء المدرسة، في دراستي. في تلك الفترة اللي فقدت فيها سمعي ما كنت فيش مدارس مختصة لذوي الاحتياجات الخاصة، عفوا أقصد لذوي القدرات الخاصة، خصوصا الصم البكم. في تلك الفترة بدأت أدخل مع مدارس عادية. كانت من أصعب الصعوبات اللي واجهتها لما تدخل الفصل وعدد الطلاب أكثر ما يتجاوز عن 80 طالب أو 90 طالب، والمدرس ما فيش وقت إنه يأخذ الوقت الكافي إنه يشرح هذا أمامي. هذا من ناحية الدراسة، لكن عادي لأنني أؤمن، عندي إيمان عميق إن أنا أريد أن أوصل لهذا الهدف. لكن سبب فقدان سمعي حرمني من هذا الشيء. لكن مش معناها إن أنا صحيح إني تعرضت لمواقف صعبة، ما كان من جانب نفسيا، لكن مش معناها إن أنا بتوقف عن ممارسة الحياة طالما إن أنا أؤمن بهذا الهدف. وصلت طريقتي، وصلت هذه الصعوبات، تحديت، درست مدارس عادية. ما كانش عندي إمكانية إن أنا أن يكون لدي مدرس خصوصي يساعدني في البيت أو هذا الشيء. كنت معتمدة على نفسي، لأن الوالدة اللي أحفظها هي اللي علمتني أن أعتمد على نفسي. لأن سيأتي يوم من الأيام إن أخوتي انشغلوا عني، الجميع انشغل عن الآخر. وهذا فعلا كان كلامها في محل. المشكلة الآن ما بعد ما تخرجت من أثناء دراستي، كيف أواجه المجتمع من خلال المواصلات، من خلال الجامعات، من خلال المعاهد، من خلال العدد الكمي الكبير، من خلال طبقات المجتمع المختلفة. أثناء المدرسة شيء طبيعي إنك تعرفي في الفصل السنة الأولى، خلاص الكل يعرفني من السنة الأولى ثاني ثالث، من صف ثاني ثالث إن أنت فاقدة السمع. لكن أثناء المدرسة، أثناء الجامعات، في ترم يختلف عن ترم آخر، شعبية أخرى يختلف عن شعبية أخرى. كانت هذه النقطة اللي واجهت فيها. بس سبحان الله أن ربي بسخر أشخاص، كل ما أمنت بالهدف، كل ما أمنت توصل، ربي بيسخر أشخاص أنا ما عدد الأصابع بصراحة، يسخر أشخاص إنه يوقفوا بجوارك، بيكون هم اليد للمساعدة الآخر. مشكلتنا نحن إيش في المجتمع نفسه. قبل أن نتحدث عن المجتمع أتحدث عن الدولة نفسها. هي حرمتنا عن الحقوق والواجبات بصراحة، وللأسف الكثير في ناس بيعتمدوا من هذه الناحية. طبعا أنا مش منتظرة من الدولة ولا منتظرة من أحد، طالما أن عندك إيمان عميق من داخل. فهذا الشيء أنا لاحظت كثير من الشباب مبدعين جدا. طبعا أنا ما هي النقطة إلا إبداع، فهناك من خلف الستار لم ينطلقوا بعد، لأنهم منتظرين من الدولة نفسها بتأهلهم، بتنتظر مشاريعها من هذا الشيء. فأنا مش من هذا النوع، لأن في الأول والأخير أنا وجودي في الحياة لمن خلقت، ولماذا أريد أن أعيش. فأنا أريد أن أكمل الهدف من هذا الشيء. فأنا أنصح منهم، أنصح هذا الشباب إنهم لهم قدرة. الحياة عبارة عن مسرح كبير، هذا المسرح لكل منا طاقة، لكل منا صح نحن مختلفون، لكن كل واحد منا إبداع وطاقة مختلفة بإمكاننا نحن ننجزها. وربي بيسخرنا عن طريق أشخاص وعن طريق هذا. كل ما حرمنا من شيء ما بنرجع بالحزن أو نواصل طريقنا بمجال آخر. طبعا تخصص العلاج الطبيعي هو تخصص بالنسبة لي تخصص تحدي، وهذا فعلا تخصص تحدي. عندما يكون يأتي شخص تعبان يقول كنت أمشي، كنت أعمل، كنت والآن جلست على الكرسي. أنا أبين هذا الشيء. كنت أسمع لكن انطلقت. وهذا الشيء العلاج الطبيعي نفس القصة. بإمكانك أنك مع التمارين، مع هذه الأشياء بتتحسن وتكون أجل. بس قبل كل حاجة أن يكون عندك إيمان عميق. الإنسان لازم يؤمن بنفسه. إذا أمنا بنفسنا بغض النظر سواء كنا من ذوي احتياجات القدرات الخاصة أو لم نكن. كنت أتمنى أتخصص في هذا المجال بعد دراسة البكالوريوس نفس المجال، لكن نظرا للتخصصات النادرة في البلاد لم يوجد هذا الشيء. نفس الوقت إن حصلت على منحة خارجية واجهنا فيها صعوبة بسبب أوضاع الكورونا، مش عارفة إيش، ما كانش عندي قدرة إمكان نحن نتكفل هذا الشيء. فكنا مش مشكلة، فدخلت في مجال الإدارة. الجميع تساءلوا
هل بإمكانك أن تتخصصي في إدارة المستشفيات، يعني إدارة الصحية والمستشفيات، على أساس أنك بإمكانك أن تكوني قائدة في هذا الشيء؟ قلت لماذا يعني وليش لا؟ بإمكاني ذلك. كما كنت في الطب، إذا كان الكل مندهش إحدى العلوم الطبية، الكل مندهش إن ليس بإمكاني، فأنا بإمكاني أيضا أن أدير هذه القيادة. أنا سعيدة بالزملاء الذين بدأوا معي أنهم فتحوا مشاريعهم واستدعوا هذا الأشخاص واستدعوا الأشخاص يعني مش مهم إننا يعني بسبب مؤهلته أو هذا الشيء، لا، يعني استدعوا أشخاص، هل أنت قادر أو لا؟ إحنا سنعطيك فرصة، أمامك فرصة وابدأ فيها. وأنا سعيدة جدا إن هذا الأشخاص، وأنا أدعو كل رجال المستثمر سواء كان رجال أعمال أو المستثمر أو أي شيء أن يفتحوا مشاريعهم، أن لا ينظروا ذوي احتياجات الخاصة نظرة يعني تعطاف أو استقدام، بالعكس انظروا إلى النظرة إن إحنا جد وعمل واجتهاد، وهذا الذي نريد أن نوصله.